السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. واش ما غاديش تخرج شي ابليكاسيون جديده نقيه على انستغرام وفيسبوك، سيتادير كو الا ما كنتيش حاط سمي السي ان ديالك ولا باسبور ديالك وتكون تصويرتك وتكون سميتك وكنيتك ما تقولش كوم سا او موان اون سي سكون في اون سي ا كي اون بارل. الدنيا تخلطت بزاف، لو نومبر دو ميكروب كي سيركول سور لي ريزو سوسيو. ما عرفتش انا الا كاين شي حاجه جديده بحال هكا، باسكو خممت كانوا كيديروها في الجروبات فيسبوك، كتقيدي كتصيفطي لا كارت ناسيونال ديالك عاد كتدخلي لو جروب. مي جو بو با جيري سا، سي ان تروك بور دي جون كوم موا، سي انجيرابل. شي ابليكاسيون فيها غير الناس زوينين محترمين. عرفتوا شحال من واحد وشحال من بيرسون كتبعني وماشي ابوني؟ 152,000 بيرسون كيدخلوا يتفرجوا وما ماشي ابوني. كاين اللي عير، كاين اللي ما يعيرش، كاين اللي باغي يدخل ضربه بتبرقيقه. كاين من واحد وشحال من بيرسون كتبعني وماشي ابوني؟ 152,000 بيرسون كيدخلوا يتفرجوا وما ماشي ابوني. كاين اللي عير، كاين اللي ما يعيرش، كاين اللي باغي يدخل ضربه بتبرقيقه. ما نرضاش نتبع شي انفلونسوز ولا انفلونسور وانا ما كيعجبونيش وندخل نضرب بتبرقيقه مره ما خاطر الا كان واقع شي مشكل وشي حد كيقول لي فا فواغ راه اللي كاين اللي كاين ايه، ولكن كلكان كي نو مو بلي با جو نو ريغارد با. encore moins تخيلوا كيصيفطوا لي ميساج السلام اختي مايا كتسولني على شي حاجه مهمه اللي ميم با ابوني ا مون كونت. يعني ايه شنو زعما pour plusieurs raisons. يا ما بغاتش راجلها يعرفها بانها مابوني عندي يحيح عليها ولا صاحبه يحيح عليها. بزاف منهم مون دي سا راه ماشي ابوني عندك حيت راجلك كيدخل الانستغرام ديالي وما كيحملكش. vous imaginez. مرة كنكون في لو مول ولا كنكون كنتقدا شي حاجه من شي سونتر كوميرسيال كتبان لي شي وحده جايه كتشوفني كدير وعاد كتفكر راجل حداها وكدير هكا وكدير ليا دو لوان واحد لو سوغير ديال انا مغلوبه على امر بغيت نسلم عليك ولكن حدايا الكبار ما قدرتش. مون ديو sincèrement j'ai de la pitié pour des femmes qui n'arrivent pas encore à être indépendantes, être libre. راك tu peux être marié, tu peux être en couple ولكن كتبقى انسانه libre. quand tu vis بحال هادشي بحال هكا tu n'es pas libre. وحده الصباح كتسولني بغات تحل كونط بانكير et la peur que son mari سيق لها الخبار حلت كونط بانكير. tu n'es pas libre, c'est grave. صباح تلاقيت بواحد دو دام غزالات جي البليزير دو لي كونيتر رابيدمون في لا كلينيك فين كندير لي سوان ديالي. بدينا كنهضروا شويه على انستغرام لي انفلونسوز اي تو وجبدت لي واحد انفلونسوز قلت لها انا دو مومون اون انفلونسوز ولا ان انفلونسور intègre ses enfants les réseaux sociaux, les enfants les mineurs دراري صغار ما كيعجبنيش الحال. زيد عليها ان كاين واحد الفئه لي انفلونسوز عندهم عادي كيصوغو كيديروا ستوريات وزيد عليها كيصوغو دايرين ستوريات ولادهم لور ما دايرينش لهم الصمطه. قلت لها غيان كو سا انا بعدا انا بالنسبه لي جو نو سوي با لي جون كوم سا ما كنتبعش ما كنتفرجش في الناس بحال هكا حيت كيقلقوني. وي تقول لي tu es dans le jugement et la critique. Bah je vais me gêner. Non vraiment je vais me gêner. Depuis le jour où je suis sur les réseaux sociaux, personne ne se gêne de me critiquer ou là de me juger. Est-ce que tu penses que, ou là, est-ce que vous pensez que je vais me gêner de le faire? Non, je le fais et je l'assume. انا ماشي ايبوكريت وجو être sincère. d'ailleurs je pense que هاد البنات اللي شفت الصباح هاد لي دام اللي شفت الصباح غادي يكونوا كيتفرجوا في هاد ستوريز. دونك جو كوني بوكو دو جون اللي كيكونوا يلاه بداو كيديروا لو كوتشينغ كتحسي بان سي نوفيل في que tu découvres, nouveau caractère fait que tu découvres. Et bien sûr هادوك les fameuses phrases de la spiritualité, il faut pas être dans le jugement. généralement الناس كلهم اللي كنت درت معاهم هاد لي فورماسيون مع الدوره بالليل في السواريه كيحطوها البنادم اللي كان معاه في لا فورماسيون طاي. Il faut pas être dans le jugement, dans la critique. Vous critiquez tous, vous jugez tout le monde, sauf que vous maquillez la manière. كتماكيو لا مانيير. تاني حاجه بحال قلتي tu es dans la colère. لا راه المغرب هذا. comment veux-tu ne pas être en colère sur beaucoup de choses? si tu es citoyenne marocaine عندك القلب على بلادك tu seras souvent en colère et c'est légitime et c'est normal, il n'y a pas de mal à ça. هذيك لا colère هي اللي كتخليك
على حقك et tu dénonces tout ce qui va mal dans notre pays. هذه هي تكون عندك الغيره على بلادك وكيبقى فيك الحال. Sachant même que je fais partie des gens qui vont quitter le Maroc et malgré ça tant que انا عايشه فيه et tant que دمي مغربي ما غاديش نسكت على شي حاجه اللي كي ني با نورمال واللي كتزيد كترجعنا للور. Après il m'a dit viens je vais te donner de l'amour et tout. Et j'ai trouvé ça bizarre parce que هادوك لي جروب اللي كنت كندير ديال لا سبيريتواليتي ولوتو هيبنوز وداكشي كيبغيو زعما يشتوا عليك لامور. اولا ما كنعرفش باش نتعانق، هذه الاولى. ثانيا حتى الا وقفت على الحب وداك لامور اللي كتهضروا عليه راه كنعنق مي زونفون، كنحس بهذاك لامور اللي باغيين تعطيو ليا فابور دو لامور دي زوند بوزيتيف اي تو. ثالثا حتى الا وقفت على لامور كروي مو بروندغي با وما غنتسناش نجرو من عند ان ايتر هومان تبارك الله عايش في المغرب افيك لو فيكو كون و دي فام كي فيف او ماروك. نتوما صافي زهدتو من الدنيا ولا لامور عندكم كيتشوت حتى تصيفطيه ليا. تصالحتي مع لونفون انتيريور وتصالحتي مع لادوت وتصالحتي مع المغرب وتصالحتي مع لونفيرونمون وتصالحتي مع لونطوراج وصافي بديتي كتشتي بالحب. والله اختي ما بغيتو نعنق مشا نعنق زرافه نعنق فيل نمشي للبحر نعنق واد ليتر مارتي. شكرا جزيلا نو ميرسي. برهانات انا دوبي لا نوي دي طون طيحي لاكارد تو بيست لاكارد وتطلقيها لي جون لي بلو بروش من قلبك يضربوها لك باحسن تخويره. دونك حنا العام اللي يجي نبقاو نتقولبوا ونثيق انا في بنادم وي جو دوني دو لامور. اختي تعطيني التوزه عطوني الاتساع. صحاباتي وصحابي اللي كنعرف اون اون ريلاسيون كورديال الاحترام نضحكوا نشطوا نقصروا بيزو باي باي. تلاقينا من دابا شهر تلاقينا من دابا شهرين تلاقينا من دابا 6 شهور متحاسبين من حاسبك. ديك البساله ديال ماك معيطيش ما بقيت قلت على هذه مابقيتش غنعيط لك كاع بلوكي. يلا في الاول خاطر الواحد يبقى يتقولب ما بغيتوش تفهموا وباقيين كتيقوا حكا في لي ريلاسيون مي فوزيت فول. وحده من صحاباتي اللي كنعرفها دون سو مود ديال لو كوتشينغ ولا لا بسيكولوجي تجي تقول لي نو تو ديفري با دير سا او كونترير يا دو لامور اي تو. سير الله يعطيك السر ما تجبدونيش حلوا سطور هاد المشاكل اللي عندكم وتفاهموا مع هذاك لو كومبلكس اللي عندكم. خاصكم تبانوا على البشر وتعيقوا على بنادم وحتى تكوني موان او تكون موان ولا تكوني صوفيه واصله لواحد لو نيفو دا سبيريتواليتي واعر وانا كنقول واو فريمون برافو عليها ولا برافو عليه. ديك الساعه اون بو ديسكوتي. باقا مضاربه مع جليلك انا مضاربه مع جليلي ما تجيش تقراي عليا شي زابور.